مرحبا، وكيف الحال؟ الحمد لله على نعمة الوقاية ونعمة حمض المعدة اللي حامينا من أعتى أنواع البكتيريا المضادة حتى للحموضة. حلقتنا اليوم رح نحكي عن هذه البكتيريا الضارة جدا. حنحكي عن جرثومة المعدة. جرثومة المعدة مصاب فيها تقريبا 50% من البشر، وحسب الاستبيان اللي انتم جاوبتوه 55% بس من الناس اللي جاوبوا متأكدين انهم سليمين، بينما 40% غالبا عندهم فرصة كبيرة انهم مصابين، يا اما لانهم تخالطوا مع مرضى بهذه الجرثومة قبل هيك وبتنتقل بين افراد الاسرة الواحدة، يا اما لانه اصلا بيعانوا من اعراضها اللي حنحكيها بالتفصيل، مثل حرقة المعدة والارتداد المريئي المستمر، واللي ببين انه عندك مشكلة قد تكون جرثومة المعدة. في حلقتنا اليوم رح نحكي عن هذه الجرثومة الانتهازية اللي بتضلها جالسة سنوات وسنوات، بتتربص باللحظة المناسبة أو الخطأ الفادح اللي بيخليك تنتقل من مصاب في بكتيريا ساكنة إلى بكتيريا بتهاجم خلاياك خلية خلية في المعدة وبتعمل لك التهاب في المعدة والأمعاء. بحلقتنا اليوم رح نحكي عن جرثومة المعدة، الأسباب والأعراض، والأهم من هيك كله العلاج. بداية حلقتنا اليوم اكتب لي بالتعليقات، هل أنت بتعاني من آلام في المعدة وحرقة المعدة أو الارتداد مريئي، أو سبق أنك أصبت أو تشخصت بجرثومة المعدة؟ اكتب لي إيش العلاجات اللي أعطوك إياها أو اللي أنت بتعرف بيعطوها إياها حتى نتناقش فيها مع بعض. وهل أنت بتساوي اللي رح نحكيه اليوم؟ كل هذا وأكثر رح نحكي إياه في حلقتنا اليوم. أكيد جيب فنجان قهوة وورقة وقلم، عندكم كتير كتابة للتفاصيل. جرثومة المعدة عبارة عن بكتيريا انتهازية اسطوانية الشكل وإلها فلاجيلاي، يعني زعانف أو بالأحرى الصياط وراها بتستعطيها القدرة على الحركة. بتمتاز إنها من الجرام النيجاتيف أو جرام سالب، يعني مضادة للمضادات الحيوية زي الكوليرا والسالمونيلا والإيكولاي. هاي البكتيريا الاسطوانية انتهازية بكل ما للكلمة من معنى، موجودة عندك في الأمعاء عند 50% من البشر. هدول الأشخاص بتضلها موجودة عندهم وبتتربص اللحظة المناسبة اللي تقدر من خلالها السباحة نحو جدران المعدة في أسفل المعدة، المكان اللي بتنتشر هي وبتسكنه. طبعا المعدة بطبيعتها بتفرز مادة مخاطية وبتفرز أحماض المعدة. هاي البكتيريا بالذات مجهزة إنها تكون قادرة على التغلب بأحماض المعدة، تقدر تحول اليوريا الموجودة في المعدة أثناء هضم البروتين وتنتج من خلاله الأمونيا اللي بطبيعتها بتعادل حموضة المعدة في الجو المحيط فيها. وكل ما أنت ضعفت أحماض المعدة عندك بتسبح أقرب لتوصل عند المادة المخاطية. إذا وصلت المادة المخاطية بتروح بتهاجم الخلايا مباشرة، بتلتصق فيها بالشعيرات المحيطة بجسمها وبتفرز انزيمات سامة جدا. هاي السموم قادرة على تحفيز الانتحار المبرمج بالخلايا، بتحفز الالتهابات في جدران الخلايا وبتخلي الروابط بينهم تتفكك حتى يجي حمض المعدة ويكمل على الباقي وهي بتتفرج مرتاحة في هذيك المنطقة. هذا وقتها عادة الاشي اللي بيخليك تعرف انك صرت مصاب في جرثومة المعدة اللي صارها سنوات بتتربص انها تلحق الاذى فيك. طبعا عادة لما يصير اكتشاف لجرثومة المعدة بيكتشفوها من خلال قرحة المعدة اللي بلشت تصير وتتشكل، وصار يصير عنده نزف لهذا الشخص، وصار عنده آلام وحرقة بسبب زيادة كمية إفراز الأحماض المحفزة بالالتهابات اللي صارت فيها. طبعا هذا الشخص بصير من الآلام بفقد شهيته وقدرته على الأكل، فبصير ياخد أقل بسبب وجود البكتيريا، والتسمم اللي عم باله بصير من السموم، بصير مرات يصير عنده غثيان وقيء. هدول الأشخاص اللي عم بصير عندهم نزف على الدوام، بصير دايما عنده أعراض هبوط في الحديد، عنده فقر دم، وإذا في رجال عنده فقر دم دايما يلاحظ إذا في نزيف أو لا عنده في الأمعاء أو بالمعدة تحديدا. الآلام اللي بتصير عند الأشخاص اللي عندهم حرقة أو قرحة المعدة عادة بتكون خلال فترات الصيام، لأنه هاي الفترات بتكون حمضية المعدة أعلى من لما يكون في أكل بيخفف عنه الأكل، وهدول الأشخاص لما بياكلوا بكل بساطة بيحسوا بالراحة. وإذا كان آلامك بتصير مع الأكل فبكون القرحة عندك في الاثني عشر بسبب هاي البكتيريا اللعينة قدرت توصل للاثني عشر. وأكيد بسبب النسف الموجود بتلاحظ إنه إذا صار قيء عندك بكون لون القيء بيشبه كأنك أنت في قهوة، لونه زي القهوة. هذا التفل اللي زي القهوة هو لون الدم المتخثر أثناء القيء، والبراز الله يكرمك بكون معطي على حمار بسبب النزيف اللي صاير.
أضف إلى ذلك وجود الآلام الحادة الموجودة اللي بتترافق مع إنهاك وضعف حام وضيق بالتنفس بسبب فقر الدم. لون البشرة بكون مائل على الشحوب، بالإضافة إنه بصير في انخفاض في قدرة معدتك على هضم البروتين واستخلاص المعادن الضرورية الموجودة في اللحوم زي الزنك، زي الحديد، زي المغنيسيوم والكالسيوم. أضف إلى ذلك أنه حمضية المعدة بتكون دائما قليلة عندك، فبصير ارتداد، وقد يكون السبب الأساسي لقرحة المعدة وجرثومة المعدة عندك بالأساس هو انخفاض حمضية المعدة اللي يسبب الارتجاع المريء. وقبل ما نبلش نحكي عن بروتوكولات العلاج إذا عندك، خلينا بس نعرف مين هم الناس اللي يصابوا فيها وإيش الأسباب بشكل عام. أول هذه الأسباب السكن في مناطق السكنية مكتظة بالسكان اللي ممكن يكون فيها النظافة بشكل عام قليلة بسبب الاكتظاظ، زي المخيمات اللاجئين، أو بسبب الشرب من مصادر مياه ملوثة زي اللي بيشربوا من مياه الأنهار والترع في المناطق الريفية والزراعية. إذا أنت شخص من الناس اللي ساكن في بيت في مصابين بهذا المرض بكثرة، فأنت عم تتعرض إنه لفرصة انتقال هذه البكتيريا منهم إلك من خلال الفم للفم، من الفضلات للفم، أو من خلال الارتجاع اللي عماله بصير من عندهم، وهذا بكل بساطة بسبب كثرة المخالطة بينك وبينهم. أما الأشخاص الثانيين، إذا أنت بتروح على مطاعم واللي وضيف لك الوجبة أو الشيف اللي عمل لك الوجبة ما كان نظيف كفاية وحط إيده في مكان مش مفروض يحطه وما غسل إيده بعدها، وكان هو مصاب بالجرثومة، فغالبا أنت انتقل لك الجرثومة اللي حضلها سنوات لحتى تتاخذ الوقت المناسب لتهاجمك. فإذا أنت من الأشخاص اللي جرثومة المعدة موجودة في أمعائك وعم تاكل أكل بطبيعته بقلل أحماض المعدة، فدير بالك، ترى استهلاكك لكميات كبيرة من السكريات والنشويات مع استخدامك للمعجنات اللي فيها بالإضافة للزيت كمية كبيرة من العجين اللي بطبيعته في بروتين بيكون صعب على المعدة التغلب عليه، بيقلل من تركيز أحماض المعدة، خصوصا إذا أنت من نفس الأشخاص هدول اللي بيشربوا كميات كبيرة من المي، والمي بطبيعتها بتقلل من تركيز حمضية المعدة جوا المعدة لأنه أنت عم بتزيد كمية المي. أضف إلى ذلك إذا أنت حسيت أنه عندك ارتجاع مريئي وحتى تعالج الارتجاع المريئي عم تاخذ الأدوية اللي بتقلل من حموضية المعدة، فبالتالي بتزيد من فرصة إصابتك بالجرثومة اللي بتستنى الدواء هذا على أحر من الجمر. استخدامك للخبز بطريقة مبالغ فيها وكميات كبيرة، دائما عم تاخذ الخبز بقلل من امتصاصك من الحديد والزنك والمغنيسيوم بالإضافة للكالسيوم. نقص الزنك معناته يبطئ من قدرة الأمعاء والمعدة على الاستشفاء، فهبوط الزنك عندك حيولد لك إنه سهولة إصابتك إذا وصلت هاي البكتيريا على المعدة. أضف إلى ذلك إنه إذا أنت من الناس اللي ما بتاخد سلطات بكميات كبيرة، فنقص البوتاسيوم عندك واللي بيكون نتيجة برضو كثرة شرب المي، معناته ما في إفراز عالي لأحماض المعدة، وأصلا ميتك الكثيرة بتقللك أحماض المعدة. هذه أهم الأسباب اللي ممكن تخليك تصاب، خصوصا إذا ما بتنام وبتسهر كتير. وهون وصلنا لأهم جزء من حلقتنا لليوم اللي هو كيف بروتوكول العلاج من هاي الجرثومة. أول إشي بتروح عند طبيبك حتى يشخصك مزبوط، عشان رح يعطيك مباشرة مضادات حيوية تسمى العلاج الثلاثي، نوعين مضادات حيوية قاتلة للبكتيريا حتى تضمن إنه تقضي على هاي البكتيريا القاتلة. 2، إنك تاخد بروتون بامب انهبيتر اللي هذا بيقلل من إفراز معدتك لأحماض المعدة، فبسمح إلها بالتشافي. أكيد في هاي الفترة ما تاخد إشي حامض زي الليمون والخل لأنه حتزيد من عملية التهيج جوا جدران الأمعاء. لكن بالتوازي مع العلاج الكيميائي ما في أحسن من أنك تدخل العلاج الطبيعي اللي حيحرص على عدم العودة وعدم فشل التجربة بالأساس. فما في أسوأ من أنك تاخد الدواء المضادات الحيوية وما تنجح، فيصير عندك بكتيريا مضادة للمضادات الحيوية. ركز منيح. أول هذه الخطوات بأنك تاخد بكتيريا نافعة لاكتوباسيلس أسيدوفيلس الموجودة في الصيدليات، وبالتالي بتعوض البكتيريا اللي عمالها بتموت نتيجة المضادات الحيوية اللي عم تاخدها وبتحرق الأخضر واليابس. الشغلة الثانية بتاخد الخضار الصليبية اللي بتحتوي على مادة السلفرفان، هذه المادة القاتلة بطبيعتها للبكتيريا لجرثومة المعدة، والإضافة إنه هاي الخضار الصليبية بترطب وبتحسن الظروف الموجودة في المعدة عندك لنفس المعدة. بتقدر تاخد كمان بكتيريا قاتلة للبكتيريا البيلوري أو الجرثومة المعدة اللي هو لاكتوباسيلس جاسترياس. هذه البكتيريا بتستهدف البكتيريا الجرثومة المعدة وبتقتلها،
وهاي من البكتيريا النافعة عندنا الموجودة في أمعائنا ومعدتنا حتى تحمينا، والمضادات الحيوية عادة بتقتلها. أضف إلى ذلك بتقدر تضيف نص معلقة شاي من اللبان الذكر 3 مرات في اليوم، لأنه لبان الذكر الجرام الواحد منه، الملي جرام الواحد منه قادر على قتل البكتيريا الضارة اللي هي جرثومة المعدة. اضف إلى ذلك أنه أنت بتقدر تاخذ المضادات الحيوية القاتلة الطبيعية القاتلة للبكتيريا، أكيد الثومة والبصل، ويا محلاه لو أخذت معاهم 3 مسامير من القرنفل في مشروب القرنفل حتى يرطب المعدة ويزيد من يحفز من إفراز المادة المخاطية الموجودة فيها. بالإضافة أنت ممكن تستفيد من الخصائص الطبية والقاتلة للبكتيريا الموجودة في زيت الأوريغانو. فأنت 3 نقاط مع المي كفيلة إنها تقضي على البكتيريا إذا أخذتها أنت كل يوم صباحا أول ما تفيق من النوم. أما الفجل القاتل للبكتيريا جرثومة المعدة ممتاز جدا إنك تدخله على سلطاتك خلال رجيمك اليومي للمريض بجرثومة المعدة. هلا بعد ما أنت توصل لهاي المرحلة من قتل البكتيريا ويخلص الكورس تبع المضادات الحيوية والعلاجات، تقدر تدخل هلا السلاح السري اللي هو حبة البركة. زيت حبة البركة نص معلقة منه كفيلة إنها تقضي على بكتيريا النافعة، خصوصا إذا اتاخذت بنفس الوقت مع مطحون أو مدقوق الثوم المفعل الأكتف بعد 10 دقائق. كلاهما بيزيد من قدرتهم القاتلة للبكتيريا. هلا غالبا حيكون عندك قرحة بسبب هاي الجرثومة، ولا أنت كيف عرفت أنها موجودة؟ حتى تقدر تساعد الأمعاء على الاستشفاء لازم يكون مصادر غنية من الزنك موجودة في أكلك. لازم ممكن تاخذ سبلمنت الزنك. بالإضافة إنه ضروري جدا إنك تبعد كل الأذى عن أمعائك بالابتعاد عن اللكتينات بحمية قليلة اللكتين، عادة بنستخدمها مع هدول المرضى في العيادة. اللكتينز موجودة عادة بالخضار، بسموها خضار أو فواكه الظل، يعني من ضمنها البندورة، الخيار، وجزء كبير من الأكل اللي تم اكتشافه في أمريكا الجنوبية. بالإضافة لأسوأ لكتين ممكن يؤذي أمعائك ومعدتك خصوصا اللي هو الخبز، اللي هو مش بس إنه بيؤذي من خلال الجلوتين الموجود فيه جدران الأمعاء والمعدة، هو بيمنع امتصاص الزنك والحديد اللي أنت عم تاخده كسبلمنت حتى تعوض فقر الدم اللي عندك وحتى تساعد على استشفاء الأمعاء. ضروري يكون عندك في يومك من 2 ل 3 إنك تشرب مرق العظم، بالإضافة ليكون معاه فيتامين سي حتى يساعد ويسرع من عملية استشفاء المعدة من التقرحات. بس يتم الشفاء لازم ترفع من حمضية المعدة، وهذا بصير من خلال الاستمرار في قطع الخبز والنشويات والتركيز على أخذ السلطات الغنية في البوتاسيوم واستخدام الليمون والخل مع المي لرفع حمضية المعدة، وأكيد اشرب لما تعطش. في نهاية حلقتنا لليوم، هل أنت من الناس اللي بتشرب مي طول اليوم 3 أو 4 لتر في اليوم بدون ما تشعر بالعطش وبتحرص على شرب العصيرات مع الأكل؟ هل أنت من الأشخاص اللي عندك ارتداد مريئي بعد الأكل أو عندك آلام في المعدة؟ اكتب لي في التعليقات وين بتتوقع حالك، من أي نص، النص المصابين ولا النص السليمين؟ إن شاء الله كلنا نصير من النص السليمين، ونشوفكم إن شاء الله في الحلقات القادمة. إذا شفت الحلقة مفيدة لك أكيد لا تبخل على غيرك بالشير، فنشر المعلومة أكيد خير وزكاة العلم نشره، وما تبخل على حالك بأنك تنضم للقناة وتكبس شاشة الجرس حتى يجيك أول بأول إشعارات كل ما يخطر على بالي فكرة مفيدة لك. وأكيد اعملنا لايك، وبتقدروا تنضموا لعالمنا الرائع بالفيسبوك عالم سمار كيتو اند فاستنج بلانت، وبتقدروا تتابعوني على كل وسائل التواصل الاجتماعي أكيد اللي هي التيك توك، تويتر، الانستغرام والسناب شات، وكل ما في الحلقة من معلومات ومصادر موجودة في الرابط المثبت في التعليقات، موجودة في المقالة الموجودة في صندوق الوصف. وإذا بدك معلومات إضافية كيف أنت تعالج كبدك من السموم، اكبس على الرابط اللي هون.